عسلامة عسلامة الناس الكل، ان شاء الله يا ربي تكونوا بألف خير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد باش نعملوا مع بعضنا كيك الدراع الزمنية بطريقة سهلة ومانيش باش نستحقوا لا ميزان ولا حتى شيء. اول حاجة بديت بها باش ناخذ 4 كعبات عظم وباش نحط عليهم كاس معبي متاع سكر. بالنسبة للكاس هذايا انا وزنته يهز 150 جرام، والكاس هذايا باش نستعملوا بيه المقادير اللي باش نستحقوهم الكل. كيف ما قلت لكم حطيت كاس مليان متاع سكر وباش نزيدو واحدة سكر فاني وباش نخلطهم مليح مليح حتى كش يذوب السكر متاعنا. توا بعد ما كملت خلطت العظم مع السكر متاعي مليح مليح، باش نكيلو بنفس الكاس، كاس مليان حليب وربع كاس متاع زيت نباتي، ونكملو نخلطو المكونات الكل مع بعضهم. تويكا باش نتعداو باش نحطو الدرع، باش نكيل كيف كيف بنفس الكاس متاعي كيلتين الدرع ونحط عليهم كيلة فرينة. وما ننساوش بالطبيعة باش نزيدو عليهم واحدة خميرة متاع جاتو، ونكمل نخلط المكونات بتاعي الكل مع بعضهم حتى كش نتحصلوا على خليط بالقوام هذايا اللي قاعدين تشوفوا فيه توا. تويكا حضرت الطبق بتاعي اللي باش نطيبو فيه الكيك، فرشته بال papier cuisson وباش نتعداو نزينو الكيك بتاعنا كيما تحبوا. انا لهنا عندي شوية جلجلين باش نزين بيه من فوق، وكل واحد يزينها باللي عنده. تويكا ما بقى لي كان نحطو الكيك متاعنا في ال four، وحطيته يسخن على 180 درجة. تويكا رجعت لكم بعد الكيك متاعنا حضرت باش نخرجها من ال four وباش نقصوها مع بعضنا. كما قاعدين تشوفوا فيها كملت قصيتها، حاسيلو ما نحكي لكمش على البنة والريحة اللي فيها. ما تنساوش باش تجربوها وتعطيوني رايكم في les commentaires، وما بقى لي كان نقولكم نتقابلوا في فيديو اخر ان شاء الله. باي باي.